Le jour même يشققوا goudronné. هذو اللي راهم يخدموا في ال marché promet لهم باش يبنوا لهم ال marché، ما كان marché ni c'est discret، حوزوهم كاع من هنايا، راهم كاع chômeurs. لا راكم تشوف هذو اللي راكم تشوفوه كاع هنايا، واحد ما راه يخدم فيهم. الثلج اللي طاح فوق الارض ما تقولش ينحوه، ثلج حصلوا. تسمى حاجة المعيشة 0% في ناصريه. وعلى رانا نقولوا 0%؟ يجيبوا يخدموا مع les entrepreneurs، يجيبوا يوكلوهم، كي يوكلوهم ما على باليش، parce que انسان لو كان ما تيوكلهم يوكلوا les entrepreneurs. Normalement خدمة تشدوا معاهم، انا يخدمونا الطرق يفرحونا، نفرحوا 15 يوم، 15 يوم الطريق هذاك بقى على خير عليه. اسمي الا يرجزنا نقول لنا في ثلاثة مديت من سي خامنا نسن نتي مزوارو يرفد السلاح لا شامبير اسمي طارق فلاس البومبا ولا الحقيس تشان تفكان دا coup de pied، ماشي تحوز يتحوز دا coup de pied تفكان الزران توك سنتوك الغاشي ما يوض برقص كينا الغيمان وباشي غادي فان الحق برا واش دي قيمان يوغلا مو درويش الا ذا القص نتاك يوغلا مو مهبول. تبغى تاوم les images راح سليم على سيتي هذا كاع تاوم les images goudron نهار نسي شقاق يوباس ناس نخدم ثلاث كوفور، alors خدمت كوفور le jour même تمديت يشقاق الكودرون. اللي راه يسرق البلاد غير يحكم بلاصتو ولا يرحل ولا يشوف بلاد وين يسرقوا يروح يسرق. خلاص السرقة، parce que السرقة هذه كذب، انسان يحترم البلاد. الشعب كاع راه ضايع، la jeunesse كاع ولا majorité تاع الشعب تاع نصيريه كاع c'est des jeunes كاع دراري الله يبارك وعندهم une volonté pour travailler. يزيد ما الا القانون طلب القانون كون يهضر بو كون يهضر بو مازال مجال جيت في la responsabilité مازال شي يهضرون دي الشعب عقلي توز لي دوسا ديال تفطاني دوسا الصحافة واحد فريز غير مشي دروحها la voie نو changer ثم الا ندغ سمحتي mais طلب القانون القانون القانون. Demande est-ce que on avons des responsables على هذه البلدية والوالي وحتى رئيس الجمهورية، est-ce que رانا متابعين للجزائر ولا لا لا؟ سمحتي ونديني غا ولا المسؤولين ما غدر ما دادي المير نقدر مشي في الدايرة ومشي دار مستقبل على الشعب ويتمقل هذا شو يون الشعب نطالب يا نتعسني الا قد تسيديت مع الصوت الفرنسان ما غدر نمشي في الدايرة الا قد يستقبل وموتي داران ما الا يون الفاميليا ناس ناخذ المعرفة انا يسعى المادة انا هذا استقبال ما ذنكني خاطي. الناس كبار كي سرقوا يحطوا في الجرنان يسرقوا 500 مليار ما كان والو. انسان يسرق خبزه يتعشى في la justice، هذه ماشي la justice هذه. ناصري هذه انايا هبطت نتاع زيبت، خصونا بزاف حوايج كيما الغاز كيما électricité كيما الماء كيما خصونا بزاف حوايج، هذه هي. يفكس الشعب ماكلة وتقدينا من السعودية 500,000 أخامني فكان الحمد لله فكان غخام تاخير كابي كابنا بحال شرب بوفليقة عشان الشعب أصابو بي وخدم المشاكل دقيق حقران دايك. جاب y a des projets، جابوا des projets عندنا الاخرى الشركات étrangères هنا في البلدية تاعنا، تروحي تما تلقى تلقاو كاع براويه كل واحد منين جا. هذه تروح هذو الراجل الناس تاعنا يروحوا تما يرجعوا على الباب، ما كاش الخدمة. اشوف فيهم غير انتيني لا يوث الحاجة اش قانس ندير لي la radio نانا شوية سمحتي نانا شتي جات صافنا راه وصلت كان دكوفريد لا راس نخلص la situation لا تينا قلس لي بيد فامي زوجة على سنة الرسول ها اما انا الرواق لا تمتاثن اني توالو كنا نجانا ندقانا يوزعوا فيهم غير انت شو الحليس. في العجب هذا ولا ناصريه كما تقول انتم يخص كلش هنايا ما عندنا والو، ni دوار ni construction، même الطريق تاع ال lycée هذا عندي درك 10 سنين c'est des lycéens يطلعوا à pied، على بالك ما طيقيش تطلعي ثما c'est partout، ما عندنا l'électricité لا ديرها هذا المكان و les jeunes هذو وين يسوفروا. بلادنا باش نحبوا بلادنا اللي يسرق دراهم نقولوا له terroriste، c'est un terroriste، parce que terroriste ماشي هذا الانسان اللي راه يقتل بالسلاح، terroriste تاع الغاب، وهذا اللي راه يدير لي شكاير ماشي اكثر من terroriste هنايا. انا نقبل هذا تاع الغابة ما نديش هذا اللي راه يدير شكاير تاع الدراهم. ناصيريه تنطر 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 مليح شوف داير استقبال على شعبي شحال استموسني mais تروح هذا كاين ناثن اورينيو ما تحوسش ولا عينو صافي تقصر مدوكال يسوك الفاميليا ينس. كون نجوزو هنا كاع في la cité ni طريق ni والو، ولادنا كي يخرجوا يلعبوا ثماتيك اللي عنده ولاد صغار كاين اللي يبدل وليدو deux fois trois fois par jour من الغرقه ما كانش. من الغرق ما تقدريش تخرجي من الدار. ودراري تاع المسيد ما عندهم حتى ما عندهمش les moyens باش يخرجوا. ما كان والو، ni سكنه طرقان منسيين، رانا منسيين. On peut dire que cette commune est oubliée par l'État. صحاب العزيب ولاش مساكي ثموثن وين يسان يا اذريم اثنا ديفان دي تموت ونون سعادة محقان لا طاس مساكي تود نهدي راه طاس نهدي راه وين حرقان وادي نطحر وادي نطحر.